بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ورجعنا لكم بالعرض الثاني يا جماعة، عرض التسمين، عرض الكورة، عرض المكسب، عرض كرة العيد، عرض الشاسيهات العالية، عرض الغنم المرسومة، عرض الغنم المنشوكة، عرض الغنم اللي كلها مهارة، عرض الغنم اللي آخر حلاوة وآخر جمال، عرض الغنم اللي بسم الله ما شاء الله عليه. العرض ده جماعة عبارة عن 6 كورة برديس بيور أصلي حادث تبارك الرحمن عليهم، أعمار 4 شهور حادث بسم الله ما شاء الله عليه، غنم آخر حلاي، غنم آخر صنعي، غنم بسم الله ما شاء الله عليه. الله أكبر الله أكبر الله أكبر عليه. العين باردة بسم الله ما شاء الله عليه. والنبي يا شيخ وأنت تتفرج صلى على النبي في قلبك وسمعنا صلاة النبي في التعليقات كده. هذا بسم الله ما شاء الله عليه. الله أكبر عليه. العرض ده مع مقدم من أخوكم المعلم هاني رحومة أحمد غفير، محافظة أسيوط، مركز صدفة قرية البربي. رقم التليفون 011 22 68 98 08. رقم التليفون تاني 011 22 68 98 08. زي ما انتم شايفين يا جماعه، الغنم والتعاديل والصنعي، غنم بسم الله ما شاء الله عليه، غنم اخر مهاره، غنم القرون بسم الله ما شاء الله على حاجه، اعمار من 3 شهور ونص الى 4 شهور، بس غنم بسم الله ما شاء الله عليه. في الاكل الله اكبر الله اكبر عليه. دول يا جماعه تحطهم كده في مزرعتك او تحطهم في حوشك، لا تخاف عليهم من برد ولا تخاف عليهم من شمس ولا تخاف عليهم من اي شيء. الله تخش كده ترمي لهم شويه الشام وترمي لهم شويه الربيع، وباذن الله من العيد كده ربنا يعشيك من وراهم ويرزقك من وراهم حدا. الله اكبر. سعر العرض يا جماعه والله اسمه ابو بلاش. السعر بتاعهم يا جماعه ببلاش الا ببلاش. العرض ده ما اسمه عرض ابو بلاش. هذا الله اكبر عليه. سعر العرض ده يا جماعه، سعر ال6 كوره دول يا جماعي 31,000. سعر ال6 كوره دول 31,000 ببلاش. ببلاش الا ربع، مش ببلاش بس. هذا الله اكبر. كوره اخر صنعي، كوره اخر حلاي، كوره بسم الله ما شاء الله عليه، كوره اخر مهاره. شوف الرجلان المظبوطه بتاعت البال، مش رجلان مقصره من تحت. اصور لك حتى الرجل من تحت عشان تفرد براحتك. هذا بسم الله ما شاء الله عليه، اخر صنعه واخر حلاي. يوجد شحن لجميع المحافظات، يوجد شحن لجميع المحافظات سواء انت كنت موجود فيها. تواصل انت المعلم هاني وتتفقوا مع بعض، يبعت لك الغنم الحين عندك. ربنا يبارك لصاحب المال وبارك لصاحب النصيب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.